ناه سحابة صيف معتم، رائحة التبغ انكفأت، والأرض تصير كتاب الشعر، يتقدم ثغر سكير، ينهدم السأم المعلن في العينين، يتقصى أخبار القادم من زوبعة النهدين، ينسكب العطر مضيئا عاصمة الحب. لا أخفيكم سرا، حين جاءتني هذه الورقة أو هذه الورقة من أجل صديقي مهدي النهاري، للوهلة الأولى خطر ببالي بيت شعر كنت قد قلته فيما مضى، وحين طلعت على أسماء الشعراء المذكورة فيها تشبثت به أكثر، حتى أن وصلت به إلى المنصة الآن أقول: أما وقد وصلتني كربلاء سرا، فليس من عادتي أن أكتم الأمر. من كربلاء الشاعر حيدر الهلالي، فأهلا به. السلام عليكم أيها الأحبة. قلبي على بغداد، أظل أعزف حتى أقطع الوتر، وأنطق الأخرسين الصمت والحجر، أظل أعزف حتى أقطع الوتر، وأنطق الأخرسين الصمت والحجر، وأستحث خطى قلبي ليتبعني، وتحت شمس يقيني أمضج الثمرة، فإن بقيت فللأوطان عزتها، وإن رحلت فإني أعشق السفر، سيان عندي إذا أقضي هنا وطري، أو أستقيل فلا أقضي هنا وطرا. كم من مسار قريب لست أسلكه، خوف الطريق التي أدمنتها حفرا، وفي دمائي شموس لا تغيب، وإن جن الظلام على بغداد وانتشرا، ولي خيول القوافي حين أهمزها تغص في الجري حتى تقدح الشررا، وكلما قلت يا نخل العراق هنا أرض العراق تشظ القلب واستعرى. كأن بغداد لم تنبض بقافيتي، ولا عشقت على أسوارها قمرا، غم الطريق إلى بغداد يا ولدي، فكيف أبصر خلف العتمة الشجرة، فلا الرصافة إن أقبلت تعرفني، ولا نسيم الصبا بعد الغروب سرى، أي الموازين لم يختل يا وطني، وأي شرع بقتل الناس قد أمرا، كفوا عن اللغو لا تستنزفوا لغتي، إني لا أعرف من أوفى ومن غدرا، وأعرف الناس من بدو ومن حضر، من أدمن الجوع مقهورا ومن بطرا، إن العباءات لا تخفي ذيولهم، يخفون قبحا شديدا خلفهم ظهرا. وشكرا.